طيب يبقى مراجعه سريعه كده على الامرين اللي خدناهم قبل كده بتوع الدبليو ميك، اللي احنا نقدر نجيب ايه، اللي احنا نقدر نكلم الدبليو ميك. والله يا باشا روح كلم لي السي بي يو واديني المعلومات دهيت، انا عايز اعرف النيم بتاعه، الماكس كلوك سبيد والكرنت كلوك سبيد، النمبر اوف كورز، ال 2 كاش، ال 3 كاش، النمبر اوف كورز والنمبر اوف، احنا نسينا هنا كوماند برضو اللي هو ايه، غير النمبر اوف كورز، النمبر اوف لوجيكال بروسيسورز. يعني انا لو خدت ده كده وحطيته هنا مره تانية وقلت له اديني النمبر اوف كورز والنمبر اوف، مفيش سبيسز بقى، لوجيكال بروسيسورز، وعملت كده وانتر، هيقول لي والله انت عندك اللوجيكال بروسيسورز قد، خلينا نوسعها، اوف لوجيكال بروسيسورز 4. طيب هنا برضو بالنسبه للميموري تشيب، انا برضو بروح اقول له انا عايز الكباسيتي، الموديل، السبيد، المصنع، البارت نمبر. السبيد طبعا اهم حاجه، خصوصا لما بروح اشتري واحده ايدنتيكال زي اللي عندي، بدل ما افكها واروح اوديها للراجل عشان يجيب لي واحده زيها، لا انا ايه، بديله المعلومات دهيت وبقول له ده البارت نمبر وده السبيد، وبخلي الرماه زي ما هي، مش محتاج ان انا اشيلها من مكانها. تمام. طيب انا بقدر استخدم الدبليو ميك في ايه تاني؟ طيب انا دلوقتي كلمت السي بي يو وكلمت الميموري الرامات، طب انا عايز اكلم الهارد ديسك درايف، هكلمه ازاي؟ اقول له دبليو ميك الديسك درايف جيت، انا عايزك تجيب لي السايز بتاعك، انت حجمك قد ايه؟ والله يقول لي كذا. طيب انا عايز يعني ده 512 وده 500 اللي هو تقريبا يعني 500 يعني. طيب انا عايز اشوف الموديل بتاعك، انت الموديل بتاعك ايه؟ والله انت ال 512 ده اللي هو الان في ام اي توشيبا بتاعك، والويسترن ديجيتال اللي هو ايه 500. طيب انا ممكن اقول له مثلا انا عايز الانترفيس تايب، ايه الانترفيس تايب ده؟ الانترفيس تايب ده انترفيس تايب اللي هو الاي دي اي او السكازي، الان في ام اي متوصل عندي سكازي، والاي دي اي اللي هو التوصيله العاديه. طيب دلوقتي انا عايز اعرف البروسيس الهارد ديسك من جوه، انا مقسمه سي دي اي اف، اقسمه بجيب المعلومه دي ازاي؟ طيب دلوقتي انا كنت بتكلم عن الديسك درايف كتوتال، انت الموديل بتاعك، السايز متوصل، طريقه توصيلك. طب عشان بقى اشوف انا مقسمه، دي التقسيمه دي اسمها لوجيكال ديسك. يعني انا بكتب دبليو ميك، مش بكتب بقى ديسك درايف، بكتب لوجيكال ديسك واقول له جيت. انا اكلم بقى ايه اللوجيكال بقى، والله انا عايز اعرف السايز بتاعك قد ايه، هيقول لي نفس السايز اكيد. طيب انا عايز انت مقسمه إيه، انا عايز الكابشن، انت مديله ايه؟ اللي ده انت عندك سي والدي، انت مدي اللي هو الان في ام اي الاولاني بتاعك اللي هو سي، يعني الهارد كامل سي، هارد كامل دي. طيب هل اقدر اساله مثلا انا عايز الفري سبيس، الفري سبيس عندك ايه؟ والله الاولاني اللي هو السي ان في ام اي انت عندك حوالي 38 جيجا فاضيين، والتاني اللي هو عندك اللي هو الدبليو دي انت عندك حوالي 282 جيجا فاضيين. طيب هل ممكن اجيب يعني ملخص للكمبيوتر انفورميشن، زي مثلا ما بروح اكتب كده مثلا، اقوم جاي اعمل كده واقول سيستم انفو ويديني السيستم انفورميشن دي؟ هل ممكن اعمل كده من خلال الدبليو ميك؟ طيب خلينا نشوف احنا هنعملها ازاي. الدبليو ميك سبيس كمبيوتر سيستم، وهقول له جيت، انا بتكلم دلوقتي مع الكمبيوتر سيستم، والله انا عايز اعرف الموديل بتاعك ايه، هيقول لي والله انت الموديل بتاعك اتش بي اليت بوك جي 4. طب انا عايز اعرف الموديل والمانوفاكتشرر، يعني انا عايز اعرف المصنع بتاعك، ما انت اكيد اتش بي بس برضو يعني خلينا ناكد مفيش مشكله. طيب انا عايز اعرف انت اسم الجهاز بتاعك ايه، الكمبيوتر نيم، وعايز اعرف مثلا التوتال فيزيكال ميموري اللي احنا كنا جبناه قبل كده من ايه، من الكوماند بتاع اللي هو الدبليو ميك، ميموري شيب، صح، ميموري شيب. طيب هنا برضو قال لي اللي هو انت اسم جهازك انت مسميه كذا، والتوتال فيزيكال، التوتال الاثنين مع بعض اللي هو كان 8 و8، كان 8 ونص و8 ونص تقريبا، اللي هو حوالي 17 وشويه. جميل. يبقى الكمبيوتر سيستم هي نفس المعلومات اللي انت من خلالها تقدر تجيب المعلومات اللي انت بتكتبها من خلال السيستم انفو. تمام، سيستم انفورميشن دي. تمام. طيب في كوماند ثالث احب اضيفه النهارده، الكوماند ده برضو انا بحبه، بيتكلم الاوبريتنج سيستم نفسه. بتقول له جيت انا عايز الاوبريتنج سيستم ده، انت عايز تعرف مثلا الفيرجن بتاعك،
والله هيقول لك انت الفيرجن 10 0 1 9 0 4 5 ده الفيرجن بتاعك. انا عايز اعرف مثلا مثلا الكابشن، او مثلا عايز اعرف ال ال الكابشن دي يعني انت مسميه اللي هو اسمه ايه، يعني هنا زي ويندوز 10 برو. عايز مثلا تعرف السيريال نمبر، اي ويندوز هو نازل بيبقى ليه سيريال نمبر، وليس مش السيريال نمبر بتاع الجهاز نفسه، مش بتاع مثلا المذر بورد اللي انت مثلا بيبقى مثلا عليك اللي هو تبقى واخد وارنتي عليه، لا ده السيريال بتاع الويندوز نفسه، لان الويندوز بيربط نفسه بالهارد ديسك درايف والمذر بورد عشان يدي لك الايه السيريال نمبر ده، بحيث ان انت لما تيجي تنزل على نفس الجهاز نسخه ثانيه بيرجع لك نفس السيريال نمبر، ما بتاخدش واحد جديد الا اذا غيرت المذر بورد يعني جهاز جديد، او غيرت حتى الهارد ديسك، وفي الحاله دي ممكن تاخد سيريال نمبر جديد. انما طول ما انت مثلا بتفرمت الجهاز وتيجي تحط جهاز تاني نفس السيريال نمبر هيجي لك. هنا هيقول لك السيريال نمبر بتاع الويندوز بتاعك هو ده. طيب انا دلوقتي ممكن يعني اللي انت عايزه مثلا في الاوبريتنج سيستم هنا تقدر تضيفه. انت مثلا عايز تعرف انت نزلته امتى، انستول ديت، والله انا نزلته بتاريخ 2023 كان شهر 2 كان يوم 8 كانت الساعة 10 كان يوم الساعة 22 يعني 10 بالليل و10 كانت الساعة 10 و10 بالليل و33 ثانية. تمام. يعني الكوماند ده طبعا الكوماندات دي كلها ليها تعمق كبير جدا، بس انا حبيت ادي لكم بريف لو كل واحد عايز يعرف عن الجهاز بتاعه.